السلام عليكم. ان شاء الله تكونوا قاع بخير وعلى خير. نبداو ان شاء الله لا فورماسيون مطلب فاش tutoriel, un petit truc. C'est essentiellement dédié les L2 تاعنا, فولي carrément ils veulent s'initier. C'est vraiment une introduction au MATLAB و c'est très vaste, كبير بزاف. Donc نبداو quelques notions خفاف اللي نبداو بهم. C'est très important pour la suite. Une fois maîtrisé les bases, on va avancer dans son domaine d'application, etc., etc. Alors, l'interface, j'ai eu le choix. Bon, la présentation de MATLAB 2014, où il est le plus connu. 2019, 2020, donc il y a beaucoup plus d'espace, mais je suis les PC. 2014, il est suffisant pour le niveau de la formation اللي نبداو بها, vu que c'est غير les bases برك. Alors نبداو, on présente c'est l'interface MATLAB. نفتحو bon bien sûr pour l'installation. Je sais pas si c'est nécessaire. لو كان تحتاجوا tutoriel ولا تحوسوا تسقسيو carrément comment faire pour l'installer, نقولوا لنا برك في لاباج سيلاك نديرو فيديو ماشي مشكل. sinon روحو enfin اللي تقدروا روحو carrément الكلاب ان شاء الله ربي يرفع علينا انا فيه. نروح الكلوب ونستاليوه كيما موالفين نديرو. الو نبداو هنا. بون الانترفاس مفتوحه. ما نبداوش نخدمو بيان جي حتى يكون ريدي. فو سافوار عندنا الانترفاس تاعنا لي ديفيزي كوم سوي. هنا يافيشيك لو كورنت فولدر, لو دوسي اللي مفتوح. سدير جينيرالمون بون لو كان هذا وين بديتو به يكون ما فيهش دي فيشي كيما راهو هكا, غادي نوليو لهم من بعد لي سكريبت. هنا يكون عندك الكوموند ويندو. هنا اللي on peut exécuter différentes commandes اللي شغل via cette interface اللي تهدر directement مع البيسي تاعك. Avant toute chose, faut savoir que le MATLAB c'est un logiciel de calcul essentiellement développé bon من 84 la première version. قديمة سيلا كان donc c'est un logiciel de calcul qui manipule essentiellement les matrices. تخدم على جال داكشي. سي ان لوجيسيال دو كالكول نيميريك, سادير تقدر دير فيه دي كالكول لي بيان سور بعيد بزاف على باش تحسب مانو, مي بعيد ثاني بزاف بارابور دي كالكول ميم كالكولاتريس اكسيتيرا. هادي سي اوتوماتيزي بالبيسي, كل واحد ياخد وقت على حساب لا بويسونس تاع البيسي اللي عندك. لو لوجيسيال مانيبيول دي ماتريس, دايما دي ماتريس. الوغ كاين يقول لك كيفاه يقدر يمانيبيولي فاريابل ولا يمانيبيولي سكالير ولا يمانيبيولي فيكتور. هادو كل سي كيما سكالير سي اون ماتريس 1 ولا فيكتور سي اون ماتريس اللي فيها اون سول لين باغ اكزومبل. سادير باش نفهمو هاد البرانسيب دائما يمانيبيول دي شيفر دي طابلو. سادير يكون عنده طابلو يمانيبيولي فيه اكسيتيرا اكسيتيرا. ومن بعد نقدروا نروحو في بزاف عفايس اخرين. سادير نقدروا نمشيو في صون باغ اكزومبل يولي il interprète le son هذا comme étant des chiffres باش يعاود يديرو, c'est-à-dire amplitude etc. des images يعطي pour les trois couleurs pour chaque pixel etc. mais هادو كاع c'est-à-dire كلش c'est en tableau et en chiffres باش نتفاهمو عليها. alors نعاود نولي l'interface. je vous prie de m'excuser اللي كان ما عبروش مليح ما شمال فهاد الشيء. نبداو بون لو دوسي كورنت فولدر هضرنا عليه. كوموند ويندو سي الانترفاس اللي نقدر نكومونيكيو بها مع البيسي, ستادير كلكو سوا واش انا حابين نهضروا معاه نفسها. اون طاب في هذا لو شون عندنا لو ورك سبيس اللي يافيشي لنا فيه. باغ اكزومبل هنا اون دير فاريابل ايغال 10 عطي دي اكزومبل. هنا يولي عندك الورك سبيس يافيشي كاع لي فاريابل اللي عندك, سادير لو نون اي لا فالور تاعها. وهذه سي الكوموند هيستوري, تقدر تافيشيها تقدر لا. انا افيشيتها غير على جال الفورماسيون دابيتود ما نافيشيهاش. يعطي لك كاع لي هيستوريك تاع اللي درتو ميم الا من بعد نحوسو نانوليو. سادير بون هنا كي دير كلير باغ اكزومبل هنا سا سي فاسي نحي كاع واش درت, مي في الكوموند هيستوري يقول لك كامل واش درت بلي دات اكسيتيرا اكسيتيرا. C'était pour le début. Bon, donc on va normalement c'est bon. C'est نتبعو l'avancement تاع واش رانا حابين نديرو, et on passe à beaucoup plus important. Par exemple la déclaration de variable.
On va commencer par dire, enfin, chez chaque variable, c'est le type de chiffre à traiter. Atteignons donc un exemple de variable, on va le refaire par exemple, la variable égale 56 par exemple. C'est un scalaire, c'est un seul chiffre. Donc نسيو نديرو par exemple une matrice. نسميها بماتريس ما نقدرش نسميوها مات عفايس صغار. كما صبحنا نديروها بالكروشي. لا ماتريس نبداو بريميرمون بور ديكلاي ماتريس لازم نفتحو كروشي. وباش نبداو لي شيفر باغ اكزومبل نديرو 1 اسباس 2 اسباس 5 اسباس 8 اسباس تدير طونك نديرو بين شيفر وشيفر اسباس رانا نمشيو سور لا ميم لين. بور لا بروميير بون نديروها فيكتور باش نمشيوها بالوحده فيكتور ونكملو نغلقو كروشي تاعنا. سي بون اون لا ديكلاري هاوليك. لو كان كاينين دي فونكسيون بون نبداو نتعلموهم فيور مزور تاع ماتلاب باغ اكزومبل نحوسو نعرفو لا طاي تاع اللي درناها نديرو سايز هادي سي كوموند سايز تاع فيكتور نكتب يقولك 1 4 سيتادير عندك اون لين اي 4 كولون كيما نشوفو اون لين اي 4 كولون. هو دائما العفسه اللي نحطوها الماتلاب يعتبرها comme étant matrice. Par exemple, quand on a la même fonction, on dirait pour variable, il dit 1, 1. C'est une matrice 1, ça fait une ligne, une seule colonne. Donc, on joue la matrice. Matrice, on dirait kif, on déclare de la même manière, c'est-à-dire on dirait 2, 5, 8, c'est non, 2 5 9 5. دوك نحاولو نصوتيو لا دوزيام لين سادير قبيل كنت نقول نصوتيو لين نو سادير انا سور لا ميم لين مي كل ما ندير اسباس نصوتي لا كولون اللي قدامها. دوك نحاولو نصوتي لا دوزيام لين نديرو ان بوين فيرغول ونكملو نزيدو 5 8. دوكا يفو فير كاف باش نديرو لو ميم نومبر دو كولون باش لازم تجينا اون ماتريس يونيفورم 7 نابورت كوا نزيدو نديرو 5 شيفر ونزيدو نصوتيو بوين فيرغول نزيدو 1 2 3 4 5 باغ اكزومبل ونغلقو لو كروشي يعطيك لا ماتريس تاعنا اللي فيها 3 لين سادير لو نومبر تاع بوين فيرغول اللي درتهم enfin من الاولى كنت في لا بروميير لين صوتيت لا دوزيام لين صوتيت لا تروازيام لين وسينون لي كولون كي بين كولون و كولون دير اسباس هذاك هو اللي تعاود تكتبو ونعاودو نديرو لا ميم فونكسيون اللي درناها قبيل سايز تاع ماتريس باغ اكزومبل ويعطيك سي اون ماتريس de 3 lignes et de 5 colonnes. Donc, c'est notre نبداو بها. Ce qui est génial مع هادشي c'est qu'on peut manipuler واش نحبو. C'est-à-dire une fois عرفنا كيف نخدمو به نقدرو اللي نحبو نديره بون نقدرو نلعبو ثاني نديرو ماتريس فيها une seule colonne وكل كا اللي لازم نديروها نسميوها مات ندير كيف نفتحو كروشي نوليو شاك شيفر نقسمو بيناتو بوين فيرغول كلكو سوا واش درنا كي نديرو هكا يجيونا كاع بالطول سادير يولي عندك ان سول كولون و بليزيور لين تبقى غير تصوتي. ولو كان نحوسو نبدلو ثاني سادير يولي عندنا شيفر تاع كاش حاجه باغ اكزومبل بور بيج اون اكزومبل نقدر نمدوهم كاع بور فيكتور باغ اكزومبل فيكتور نقدر نحوس ندير فيكتور تاع بون فو سافوار ثاني بلي مطلب يبدا من 1 سادير كي تعاود تقول بروميير لين كاين بزاف لي لونغاج ولا لي زونفيرونمون بروغراماسيون كاين يبداو من زيرو هذا نو كي تعاود تحسب دير هذه بريمير كولون دوزيام كولون تروزيام كولون كاتريام كولون. دونك نحوسو نديرو باغ اكزومبل فيكتور نحوسو نعرفو لا فالور تاع التروزيام سي اكزومبل سي اكزومبل نعاودو نديرو فيكتور باش يافيشيو لنا. دوكا نحوسو نديرو فيكتور دو نحوسو نعرفو هاد التروزيام نديرو دو 3 باغ اكزومبل يعطيك يقولك لا فالور سي 5 سيتادير تاعو سي 5 وكان نحوسو مام نزيدو نبدلوها نديرو فيكتور باغ اكزومبل 2 3 باش ما نديروش واش يقال نديرو ايكال ا 8 سيتادير حنا نفورسيوها باش تولي هكا. هاو كيف تولي فيكتور كانت 1 2 5 8 ولات 1 2 8 8 باغ اكزومبل. alors نقدروا نديرو une brève présentation على les opérations. Bon, par exemple
نقدروا نديرو sans déclarer. Par exemple نديرو 2 plus 8 égale 10. هادو c'est des calculs simples. نقدروا نمدو اسامي. Par exemple نديرو a égale 2 و b égale 8. وبعد هنا نديرو a plus b يعاود يعطيك 10. حسابوها لي يكون يديرو، وهنا يكون يافيشيهم كاع. سادير الأ يافيكتيلو لا فالور اللي عطيناها له، البي اكسيتيرا، ومع الآخرين نافيشيناها. دوكا نزيدو نصوتيو شوية أكتر، نديرو باغ إكزومبل ام إيكال نفتحو ان فيكتور، نديرو 1 2 3 4 et 5 ولا 4. بون نعطيولها 4 فالور. الام سي بون. نديرو باغ إكزومبل إيكغيك ميم شوز، نديرو فيها 2 4 6 et 8 ونطلقوها يولي عندنا في 4. دوكا نبداو نسيو. عندنا ام باينين هايليك لو ام سي 1 2 3 4 y 2 4 6 8 و on refait les mêmes la même opération كيما قبيل. par exemple نديرو ام plus y يجمعهم اوتوماتيكمون، c'est-à-dire le 1 plus 2 يعطيك 3 2 plus 4 6 3 etc etc. on essaie la même chose نديرو بون هادو باينين لازم نجوزو عليهم. نديرو 1 fois y و سي لا وين ما يعطيكش. وعلاش؟ باسكو لو بروبليم تاعو سيك كوم سي ان كالكول بلوز او موان c'est-à-dire سي فريمون ماتيماتيك. ما يقدرش يكونوا دو ماتريس باسكو هو يعتبرهم ماتريس اللي فيها اون لين 4 كولون اون لين 4 كولون، ما تقدرش تضربهم في بعضهم. سمعنا دو سوليوشن. بريمير سوليوشن سي بون نديو لا ترونسبوزي تاع وحده فيهم. باغ اكزومبل اون برون y بريم اكزومبل، ويولي هذاك اللي كان عطاهولك 2 4 6 8 يولي لك بالطول ماشي بالعرض. و دون سكالا ثم نقدروا نديرو ام فوا y بريم et c'est là où c'est intéressant parce qu'il يضربهم كاع ويعطيك une seule valeur qui est 60. sinon نعاودو نديرو سكون ابل في المطلب نضربو élément par élément، هذا اللي يتحققوه بزاف في التي بي. باغ اكزومبل نديرو ام لو ام فوا ليغريك، برك ما نديروش لو فوا وحدو، نديرو بوان قبلو. هنا فو سافوار كاين بزاف كانوا يقولوا لنا بلي الام لازم يجي مور لا فاريابل، نو لازم يجي قبل لوبيراسيون انا حابين نديروها. اي سي لا وين تعاود تجيك يعاود يحكم لي دو ماتريس تدير الام ليغريك يضرب كل وحده اليمون بار اليمون. باش شنو ما عاودش خرج لنا 60 كيما قبيل. 60 كيما قبيل كيف يخرج لنا؟ يخرج لنا لو كان نديرو لا سوم باغ اكزومبل هادي سي اون فونكسيون لا سوم تاع اللي يخرج لنا، اي سي لا وين عاود يعطيك 60 باغ اكزومبل. Donc bon, je pense avec ce qu'on a, on peut passer à autre chose. Si on a le fois, bon, si on a le plus, si on a la multiplication, on peut essayer par exemple autre chose, on dit m, bon, on provoquer au delta, par exemple, on dit puissance 2. تخرج بيان سور. علاش؟ باسكو لازم نعاودو نديرو العفسه تاعنا تاع اليمون بار اليمون. هو اون فري المطلب سكي بيان فيه سكي يعاونك سدير لي زيرور تاعك ما يرميكش في الفيد. تقدر تقرا ديما وراك بور اون فونكسيون ما تعرفلهاش تروح تعاون في الهالب اكسيتيرا. هنا كاريمون يعطيك لا ريبونس. ما نعاودو نديرو بوان بويسونس 2. سي لا وين كان عندنا الاخر قبيل نعاودو نديروه باش نشوفو مليح. يكون عندك 1 puissance 2 1 2 puissance 2 4 9 et 16. Sinon, نحوس نديرو par exemple produit vectoriel. Produit vectoriel on peut l'avoir entre deux. هادو c'est des fonctions نقدروا نتعلموهم au fur et à mesure. كاين عرض سيدير واحد ما يقدرش يتعلمهم في وقت قصير. سيدير tout dépend شنو حاب يدير بالوحده يافونسي. نديرو ان سول اكزومبل، نديرو كروس لا فونكسيون بين الام و اليك. alors la fonction cross تتمشى لازم يكون عندك او قالك ça ne doit pas dépasser une taille de 3. donc نعاود نديرو deux autres par exemple نديرو r ici 1 2 3 c'est juste pour essayer يعني p par exemple et on refait la même chose cross de r et p. c'est là وين يعطيك produit vectoriel تاعهم et ainsi de suite. من بعد اللي راح يجي اللي يقدروا يمدوه
تو ديبون راح تخدمو بها. كاين يديرو بها في ميثود نيميريك، كاين يديرو فيه تريتمون سينيال، وكاين اللي هذا وين بداو. تو ديبون واش حابين يديرو. Et on peut venir par un truc simple genre cos de x par exemple, cos de p. D'exemple, c'est un logiciel de calcul par excellence.